هلو هلو، يا رب تكونوا بخير. هعمل معاكم النهاردة فراخ مشوية بتتبيلة جميلة جدا، وخليها طرية جدا ويا رب تعجبكم. هجيب هنا معايا فرخة، انا مقطعة الورك على 2 ومقطعة الصدر على 2 لانها كبيرة، وبنغزها كده بالسكينة علشان التتبيلة تخش جواها. طبعا غسلها كويس جدا بالدقيق وبالملح وبالخل. وبعد ما بغسلها خالص، في برضو تركة حلوة جدا انا بعملها بعد ما بغسلها، بنقعها في مية تاني وبحط معلقة كبيرة قرفة وجنزبيل. صدقوني بتخلي الفراخ مفيهاش ريحة زفارة ابدا. دلوقتي هنا جبت الكبة، حطيت بصل وشبت وكزبرة وبقدونس حبة صغيرين زي ما انتوا شايفين، وطماطمايه وليمونايه بقشرها زي ما هي، وفص ثوم وقرن فلفل، وهضربهم ضربة كده مع بعض. بعد ما ضربتهم حطيت بقى التوابل: ملح، فلفل، كاري، كركم، سنة بابريكا، زعتر، وهضربهم ضربة تاني. اهو شايفين الخليط اهو بقى جاهز معايا، سهل جدا وسريع جدا، بياخدش منك وقت خالص. بنزل بقى بيه على الفراخ وتبلها كويس جدا، ودخلها كده تحت الجلد، يعني اخلي التتبيله تخش من تحت الجلد عشان الفراخ تاخد طعم التتبيله. شايفين؟ واحسن حاجه في تتبيله الفراخ ان تتبل قبلها بيوم. انا دايما بعمل التتبيلات قبلها بيوم. لو طبعا انت مستعجله او كده ممكن تقعد ساعه او ساعتين في التتبيله، بس طبعا مش زي ما تبقى بايته في التتبيله، بيبقى طعمها حلو جدا وبتستوي بسرعه. اهو ده شكلها. حطيتها بقى في صينيه واحطها على النار من فوق لحد ما تستوي. زي ما هي بتنزل ميتها، شايفين شكلها زي ما هي بتنزل ميتها. ودي بعد ما استوت اهي، استوت حلو جدا، والصوص بتاعها جميل جدا، اللي من تحت ده ممكن يتاكل. دخلتها بقى الشوايه وشغلت عليها فحمية حلوة كده عشان تديها ريحة وطعم حلو. حطيت ندعة زيت على الشواية وقفلت على طول. سيبوها بقى 10 دقايق، وبعد كده فتحت عليها وشلت الفحمة، وهبدأ ارصها بقى في طبق التقديم. انا ما حمرتش كمية الفراخ كلها علشان انا بعمل على قد الاكلة يعني. شايفين بقى لونها وجمالها؟ جميلة جدا وريحتها فظيعة. جربوا فكرة انكم تحطوا خضرة مع البصل والطماطم، فعلا بتديها ريحة والله رهيبة وطعم جديد جدا. ما تنسوش تعملوا لي لايك وفولو، وبألف هنا وشفا. باي باي.